ما فكرت بالموضوع؟ والله يعني حبيبتي هيك حيجي من قلبك انت؟ لك مو على قلبي، بس ما معي، شو بعمل؟ ما معي، تردينك شو اروح بروح بسرق؟ ما معي. طب هي الحفلة، يعني نحن مو كل يوم نحضر حفلات واعراس. اي ادري يا حبيبي، بس ما معي، ما معي. منين اجيب لك؟ مع ابوك معكم. بتدبر حالك. يا ولد ادبر حالي، اقول لك ماكو حبيبتي، قسم الكلام ملابس ماكو، ماكو غير هذا الكلام ماكو. عندك تليفون تاني بيعه. ابيع التليفون عم اشتري ملابس؟ ايه. ايه ماكو. إيه بعدين انا بصمد وبشتري لك غيره، والله وعد وعد. لا بس خلي صمد خلي ولا مطعم اربيل، ماكو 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 ملابس. لو بدك تعمل اعمل. انا بعرفك ما رح يجي من قلبك تخليني اروح. يا ولا اقول لك ما اشتري، اقول لك من قلبي وربي معكم ملابس. يلا من الاخير قفل. خلص انا المشهد عندي انتهى، بعدين ممكن نروح وانقهر وازعل و طلع طلقني حسعد، طلقني طلقني ولا تطلقني. اي هاي احنا okay لعدنا. هلا هي نحن انتو شلون؟ احنا لعدنا اذا تريد تحضر عرس وتقول له اريد ملابس وما ينطيها، اسمعي اسمعي اول ما تجي اقول لك العرس مال قرايبنا عقب باكر، وانا ما اروح مبهذله. اي ما اروح مبهذله، ما اروح مبهذله. اني فهمت لو لا؟ اريد ملابس اروح للعرس، اريد اكشخ نفس النسوان، نفس النسوان. كلبه انا ما تشتري كلبه، ليش ما تشتري لي؟ ماخذني قطعية؟ من اخذتني وسرعة القشرة اللي اخذتك بيها، سرعة القشرة قشرت روحي من اخذتك. اهم مداني، اهم مداني اخذتك، اهم مداني. لو ما اخذت كلب ولا اخذتك، لو ما اخذت قنبلة. ليش ما تشتري لي؟ ليش ما تشتري لي؟ بيش مقصرة وياك؟ عندك فلوس غير ما تشتغل الا تشتغل. لامك وخواتك هاي لو اختك قالت لك كان اشتريت لها، كان اشتريت لها، اي كان اشتريت لها. والله ما اروح العرس، اروح غصبا عنك، اروح غصبا، اروح والا اشتري هدوم، الا اشتري هدوم. تجلط حتى لا يا اطلقها. ربي لا والله مستحيل مستحيل مستحيل، هيك بتردحوا فورا. لا. تردحوا، قال تردحوا، ولا احتمال تضربها اصلا. هي بتكون خلص قافلة على الأخير، يعني هي جايبة الحلقة الأخيرة، أنا جبتها من الحلقة الأولى. يا ولا والله والله والله، وخاف واحد يطب لك يقول لك كذب. يا ولا والله والله والله، اذا عندها عرس وما اشترى.